فرصة، وانت الفرصة جت لغاية عندك يا نالي. أنا عاملة زي اللي في مركب متسابة في البحر، الريح عمالة اتحركها، تجيبها كده شوية تجيبها كده شوية. طول عمري ماشي صح، محدش ماسك عليا زلة لغاية ما ظهر اللي اسمه سامي ده في حياتي وبقى نقطة ضعفة. اوعى تفتكرني ضعيف، لا وحياة بنتي أنا هعرف آخد حقي كويس. العالم دي ليهم ضوافر بتذبح مش بتخربش. ولو عقلك وزك وقال لك رجع الفلوس هيبقى آخر يوم في عمرك. واللي بيغدر فيني ما قالوا جزاء عندي إلا الموت. استنى، حد شافك؟ أبويا خلاني متهمة يا ماما. أنا بطرت الإيد اللي كانت هتجرنا كلنا للنهاية. محدش عارف الست دي بتخطط لإيه ولا عايزة إيه. هي بتحاول تلعب بس على مين؟ معقول عايز تجوزني واحد كان ممسوك فاضي ده من يومين؟ وشرف أمي لسجنة رئيسني يا راجل. ما بتحب إلا نفسك وبس. أنت طالب وأنا كان في إيدي إيه أعمله وما عملتوش. عايزين أعمل إيه؟ عايزين كل اللي عملناه يتهد.